هات يا احمد، هات كوره، هات يا مودي. عاش زيزو. حلوة. اهو نجم اليوتيوب اهو. ايوه مبروك يا ايده يا بطل. اشوف عاش ايده. ده هو ده اللي لازم يتحط. عمرو الجمهور بيسأل ايه الشراب ده؟ يا رافي يا جامد. خد يا احسن لاعب ان شاء الله. خد يا تعالى خد لعبك. مش مهم احسن لاعب مش عايزها. ايوه عمرو. لا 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 يلا انزلوا انزلوا.